السلع 3 دراهم. وهذه الناس النقابات اللي تكلموا وصوتوا على الاتفاقيه. اذا كنجيو كنلقاو حنا كنلقاو 30 درهم، عطينا غير تفسير ولا تبرير منطقي اللي غادي يدخل العقل. حنا ماشي مشكل، كنا قاريين الرياضيات، قاريين العلوم، قاريين، ولكن عطيني واحد المنطق، عطيني واحد التبرير باش السردين عندنا هنا كيتنتج في المغرب وماشي كنستوردوه. حنا كنتجو هنا عندنا، كنخرجوا غير 500 متر وكنجيبوا السردين. اذا كيوصل عند المواطن بحال كيوصل ب 30 درهم، 25 درهم. هذه اكله شعبية، اكله شعبية اللي ولات هي غالية. كما كنقول المشاكل، نمشيو مثلا للاساتذه المتعاقدين، اش داروا معاهم، من حل قدموا لهم. نمشيو مثلا عند الاطباء، عند les infirmiers، عندنا un manque في الصحة. نمشيو للتعليم، كنلقاو ديك المدارس الحرة يعني كتنبت بحال الفطر، والمدرسة العمومية كتعاني بزاف، كتعاني من مشاكل كثيرة، علما بان المدرسة العمومية كلهم الوزراء قراو فيها.